مين اللي قتل أوغور؟ عالية ولا صداقات؟ الغريب إن كل واحد فيهم عنده سبب يخليه يعملها، بس المفاجأة الأكبر إن تشيهان واقف في النص ومش عارف يصدق مين. بس في وسط كل ده في مشاعر بتتكون، وعالية خلاص وشها بيكشف كل حاجة، مش قادرة تخبي أكتر. وتشيهان هو كمان قلبه ابتدى يدق، بيفكر يعترف، بيقرب، حاسس إن الوقت خلاص جه. بس يا ترى الاعتراف ده هيغير حاجة؟ هشارك معاكم تفاصيل كتير وتسريبات مؤكدة من كواليس التصوير بتقول إن أوغور هينفصل عن المسلسل بشكل رسمي، يعني خلاص الشخصية دي انتهت. وفي مفاجأة هتحصل قبل خروجه، والمفاجأة الأكبر في شخصية رئيسية هتكون حامل. وزيرين في خطر حقيقي ومهددة بشكل واضح. بس السؤال دلوقتي، هل ديمير هيسيبها تواجه مصيرها ولا هيحميها حتى لو هيدفع الثمن؟ وتابعوا للنهاية عشان في الآخر هنكشف اللغز الكبير. مين اللي قتل أوغور؟ وهل النهاية هتكون صدمة ولا بداية لحرب أكبر؟ لو الفيديو ده وصل ل1000 لايك هعرف إنكم حبيتوه فعلاً، وإن تعبي في التحليل مش بيروح على الفاضي. اللايك بتاعكم مش بس دعم، ده بيحمسني أكمل وبيشجعني. ومتنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل تحليل جديد لمسلسل المدينة البعيدة. ومستنياكم في التعليقات تقولولي توقعاتكم عن الحلقة الجاية، ويلا نبدأ. الحلقة هتبدأ بإنقاذ تشيهان لدينيز من الغرق، والمفاجأة الكبيرة هي رد فعل عالية. عالية كانت طول الوقت عندها خوف شديد وبتفكر تهرب هي وابنها بعيد عن كل الناس، لكن بعد اللحظة دي وهي بتشوف تشيهان وهو بيحمي دينيز، حاجة في قلبها اتغيرت. تشيهان كان بيحميهم وبيقدم لهم الدعم اللي كانوا في أشد الحاجة ليه. من اللحظة دي عالية مش هتقدر تبعد عن تشيهان حتى لو كانت فكرت في الهروب، لأن هي دلوقتي مش لوحدها، تشيهان جنبها وهو اللي بيسندها وبيحميها، هو الحماية اللي كانت بتدور عليها. تشيهان بدأ يحس بحاجة غريبة، يمكن لأول مرة في حياته. هو مش قادر يصدق إنه لأول مرة في قلبه مشاعر حقيقية تجاه شخص غير مريم، لدرجة إنه بدأ ينسى كل الذكريات اللي كانت تربطه بمريم. الشيء اللي كان بيشعر بيه تجاهها أصبح بعيد عن ذهنه تماماً، وكل مشاعره دلوقتي مركزة على عالية. ويبدأ قلبه يتعلق بيها لدرجة إنه بقى مستعد يعمل أي حاجة علشان يطمن عليها وعلى دينيز كمان. وده بيكون بداية لشيء جديد بين تشيهان وعالية. مفيش حد هيتجاهل النظرات اللي هتكون بينهم، والكل هيلحظ إن في شيء كبير بدأ ينمو بين الشخصين دول. بداية قصة حب جديدة، قصة ما كانتش متوقعة، وده هيكون واضح حتى لصداقات اللي هتلاحظ النظرات دي وتبدأ تحس إن في حاجة بين تشيهان وعالية، حاجة أكتر من مجرد إعجاب، حاجة قوية جداً. لكن السؤال اللي كلنا بنسأله، إيه اللي هيحصل في نهاية الحفل ده؟ مفاجأة كبيرة هتكون في انتظارنا، فتابعوا الفيديو للنهاية علشان ما يفوتكمش أي تفصيلة من الحكاية دي. دلوقتي ننتقل لبارت 2 من الفيديو. في تسريبات مؤكدة من الصحفية بيرسون اللي كشفت عن مفاجأة كبيرة. الشخصية اللي بيقوم بدور أوغور هينفصل عن المسلسل في الحلقة الجاية، ده أكدوا الصحفيين، وده معناه إننا هنشوف أوغور بيتم قتله في نهاية الحلقة القادمة. لكن يا ترى مين هيكون القاتل؟ لكن مش ده كل شيء. الصحفية بيرسون كمان أكدت حاجة تانية مثيرة، في شخصية هتكون حامل في المسلسل، والمفاجأة إنها بين زيرين ومينا. الأمر ده أثار الجدل بين المتابعين، وكل واحد بدأ يحلل الموقف. أنا من توقعي الشخصي إن حمل مينا مش حقيقي لأن في حاجة مش واضحة، لكن اتوقع زيرين هي اللي ممكن تكون حامل من كايا، خصوصاً بعد ما اعترفت لديمير إنها كانت في علاقة معاه. اللي ممكن يحصل في الحلقات الجاية هو إن حمل زيرين هيظهر، وده هيفاجئ الجميع. ممكن ده يفتح باب جديد من الصراعات بين الشخصيات، ومش بعيد نشوف تصاعد درامي في الأحداث القادمة. ودلوقتي ده دوركم، انتم تتوقعوا مين؟ زيرين ولا مينا هتكون حامل؟ أما عن نارا وشاهين، بعد ما تم طلاق نارا بقت تتمسك أكتر بشاهين لأنه حب عمرها، وشاهين برضو مش قادر يبعد عنها لأنه شايف دي فرصتهم الوحيدة علشان يكونوا مع بعض. لكن في نفس الوقت صداقات هتكون العقبة الكبيرة في طريقهم، ودي هتمنع العلاقة دي من الاستمرار. شاهين قرر يتمسك بنارا أكتر، وهيقرر إنه يخطفها ويجبرها على الزواج منه علشان يحافظ على حبهم بأي طريقة. لكن في لحظة وصولهم للمكان اللي هيتجوزوا فيه، صداقات هتمنع الزواج ده من إنه يحصل،
وده هيكون صدمة كبيرة لشاهين ونارا. لكن هنا بيظهر دور تشيهان. تشيهان هيشارك عليا في الموضوع ده، وهي هتوجهه لدعم نارا وشاهين علشان يكملوا حبهم. ومن الممكن كمان إن تشيهان يسمع كلام عليا ويوافق على زواجهم عشان يكملوا حياتهم مع بعض، بشرط إن كل ده يتم بدون ما تعرف صداقات عن أي شيء. زيرين في خطر وتحت التهديد. مين اللي بيهددها؟ وهل هينجح في تهديده؟ الفانز على تويتر مستاء جدا من تصرفات كايا، خصوصا بعد ما رقص في الحفل. وزيرين تعرض حياتها لخطر من أجل كايا، وده سبب مشاكل كبيرة لزيرين. مش بس كده، ممكن يكون في قصة حب جديدة بتبدأ بين ديمير وزيرين، واللي هيغير كل حاجة. ديمير مشاعر جديدة تجاه زيرين، والتفاصيل اللي حابه أوضحها في الصورة. ملابس ديمير تختلف تماماً عن ملابس الشخص اللي بيهدد زيرين، وده يخلينا نعتقد إن في شخص ثالث هيدخل في القصة. لكن المفاجأة الأكبر كانت لما قرر ديمير إنه يستغل الفرصة ويثير غضب. خرج مع زيرين علشان يوريه إنه مش لوحده، وكل حاجة هتتغير. كايا ما قدرش يتحمل الموقف وبدأ يشعر بالغيرة. شجار كبير حصل قدام كل الناس، وزيرين منعت ديمير. لكن في اللحظة دي بدأت زيرين تفكر في الانتقام من ديمير بسبب كل الألم اللي عاشته، وبتقرر إنها تطعنه وتتخلص منه في لحظة. ولكن الصدمة الأكبر كانت لما ظهر نديم ولد ديمير وهدد زيرين. مش مجرد تهديد عادي، ده كان تهديد بالسلاح. هو قال لها بكل وضوح إنه هيتخلص منها مقابل تهورها وتصرفاتها. لكن ديمير، وعلى الرغم من كل خلافاته مع زيرين، مش هيسمح لوالده إنه يمسها بأي ضرر، وهيحميها في اللحظة دي. هيبدأ ديمير يغير موقفه تماماً. هيظهر جانب جديد منه، مش بس انتقام، بل مشاعر حب تجاه زيرين، وده شيء مش هيتوقعه أحد. زيرين اللي كانت شاكة في ديمير وفي نواياه هتبدأ تشوفه بشكل مختلف. هتحس إنه مش الشخص اللي كان في بالها، وإنه مش زي ما كانت فاكرة. هيبدأ في دعمها وحمايتها، وهي هتطمن أكتر بوجوده جنبها. اللي جاي مش مجرد قصة حب، ده فصل جديد في حياة زيرين وديمير، واللي هيدفعهم للتخلي عن الماضي. ننتقل دلوقتي لأكتر بارت ناري في القصة، لحظة قتل أوغور اللي هيقلب كل الموازين ويكشف وشوش كتير كانت مستخبية وراء أقنعة. صداقات فجأة بتعرف مكان احتجاز أوغور، وبتنهار من التفكير، بتقول خلاص لازم أواجهه وأخلص، مش قادرة أعيش. والخوف في قلبي كل يوم، وبتاخد القرار تروح بنفسها، ودماغها مليان أفكار سودة. لكن قبل ما توصل له بتظهر عليا بتوقفها وبتحاول تهديها، وبتوعدها إن أوغور خلاص هيسافر كندا ومش هيرجع. لكن صداقات مش مطمنه، حاسة إن الخطر لسه بيطاردهم، لأن أوغور ماسك عليهم سر كبير. سر لو اتكشف ممكن يدمر حياتهم كلهم. ومش بس كده، هي كمان خايفة يقول لا أجمل الحقيقة كلها. وفي لحظة مليانة توتر، أوغور بيتصاب بالخطأ، الدم بيغرق المكان، والرعب بيسيطر على عليا وصداقات. مين اللي ضرب النار؟ مين اللي خلص على أوغور؟ الاتنين كانوا في المكان، وكل واحدة عندها سبب. لكن هل ممكن يكون في شخص ثالث؟ حد كان بيراقب ومستني اللحظة الصح عشان يتدخل. في وسط الصدمة بيوصل تشيهان، وعينه بتلف على صداقاته عليا، والشك بيبدأ ياكل دماغه. مين فيهم المذنبة؟ هل يصدق إن عليا اتخلصت من أوغور، ولا صداقات هي اللي فقدت السيطرة وضربته بالغلط؟ اتوقع إن صداقات هي اللي إصابة أوغور، ولكن عن طريق الخطأ وموقف تشيهان، وعلشان يمنع القبض على عليا أو صداقات. تشيهان هيقرر التضحية بنفسه من أجل حماية الأشخاص اللي بيحبهم، وهيتم القبض عليه. وده هيفتح باب لمزيد من المفاجآت في الأيام القادمة. كده نكون وصلنا لنهاية الفيديو لليوم. أتمنى تكونوا استمتعتوا معايا بكل التفاصيل والمفاجآت اللي حكيت لكم عنها. شكراً لكم على متابعتكم، وأشوفكم في الفيديو اللي جاي. سلام.